تذكروا بس كانوا الشباب ينزلوا يسكروا الطرقات ويصوروا؟ تتذكروا بس كانوا يجوا يعفشوهن من بيوتهم ويتبهدلوا؟ تتذكروا هودي كلهم كرمال مين كانوا يصيروا؟ تتذكروا لمن كانت العالم تقول عنهم زعران وقطاعين طرق؟ تتذكروا هاول الامور كلهم سوا؟ إيه بدكم تترحموا عليها لهالايام وتروحوا تولعوا لهم وتضووا لهم شمعة. يلا وقفوا وانبسطوا وانزلوا وليكوا الطوابير على مد عينكم والنظر. تتذكروا؟ يلا بكرة الطحين واللي بعده الكهرباء واللي بعده ما بعرف شنو. تذكروها منيح، تذكروهن لهو الزعران قديش كانوا قوادم.